فيا سعد من كان
يا ربي إني وزور مقيم الخطايا
I'm
أتيت وقد توزعت الهدايا وحملت الرحال على المطايا عبيدك يا إله الناس غاو وليس سواك يمنحني نفسي لنفسي إذا وهو
ثم الوصوف تضيع في
أوصافك فبك استباح الشعر أعذب الألحان. فالآي إذ نتلوه نغترف السعادة والهدى وفصاحة في القول فقد فيه كل بيان. أوليس يكفي أنك شرفت فخرا حينما كنت الختام وفيك أنزل محكم القرآن. بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحفي ولساني الضاد فخري أنني للضاد حقا أنتمي وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني. طويل الشوق يبقى في الاغتراب.
سباح
والحمد والنعمة لك والعز لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك يا مخطئا ما أغفلك عجل وبادر أجلك واختم بخير عملك لبيك والحمد والنعمة لك والعز لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. فكان الرد ما
صلى الله عليه وسلم.